السلام عليكم. ان شاء الله غندير معكم هنا بريوات. عندي هنا بسم الله عندي نص كيلو ديال اللوز اللي فسختو، درتو في الماء طيب وفسختو، قسمتو على جوج. رابعه خليتها هكذاك، طحنتو هكذاك. رابعه حمرتها، يعني كيعطي واحد المذاق مزيان. ضفت ليها واحد المعلقه ديال كونفيتور، واحد نص معلقه ديال القرفه، شويه ديال مسكاح ولا مدقوقه، ومعلقه كبيره ديال الزبده. يعني كتمعكوهم مزيان حتى كينسجموا لينا. وما زهر، يعني كاس ما عامرش، يعني تقريبا غير واحد نص كاس هكذاك، ما تكتروش. صافي، وتبقاو تدلكوها مزيان حتى ملي هكذا كديروها بكويرات كتلقاوها مزيانه بحال هكا. غادي نوريكم الطريقه هذه زوينه باش انكم تصوبوا بريوات وبواحد يعني في وقت وجيز. عندي هنا الورقه ما كبيره ما صغيره، يعني موين. هي باش كنخدم باش ما تجيناش ديك مدقصه كبيره بالورقه، وفي نفس الوقت عاوتاني ما تجيناش خاويه وهكذا من الداخل. كندير من الاحسن ديروا تقريبا 3 ديال الصباع، عبروا بثلاثه ديال الصباع باش كتجينا البريوه مزيانه. ملي كنجيو نلويوها هكذاك ما كتمحناش. هانتوما كما كتشوفوا رانا كلشي صوبتهم، هادوك صوبتهم باش يجيوني ساهلين. كنديرهم هكذا. ملي كنجيو نلويو البريوه ديالنا كنضغطوا عليها باش كيعمروا لينا الجناب. الا ما عمروش لينا دوك القنات راه كيتحرقوا لنا في القلي. ها هي الطريقه راه موضحه، ولو ان التصوير ماشي هو هذاك، وانما مهم كنعديو باللي كاين. هانتوما كنبرك على البريوه مزيان باش كتدخلنا ديك اللوز، كيدخل لينا في القناه. صافي كنلوي. وعندي هنا واحد شويه ديال الطحين مخلط مع الماء، هو اللي كندير. ولا كانت شاط لينا بزاف كنقطعوه بالمقص داكشي اللي شاط لينا من الورقه. هذه هي الطريقه. راه كتجينا البريوه متلته زوينه، وكتجينا عامره باللوز، يعني حتى في القناه ديال البريوه كي كتجيونا يعني زوينين، لا في المنظر ولا ان شاء الله حتى في المذاق تجيكم زوينه. حيت درت انا رابعه لوز محمر، ورابعه خليته هكذاك خضر، يعني كتجينا زوينه. صافي غادي نكمل كلشي البريوات ديالنا وان شاء الله يعجبوكم.